شغل يعني عايز صعيده ايه ده كده صوري واحد صورها من العربيه من تحت. خش كده ايه عربيه يا جماعه يا عم انت عايز تصوروا ايه ده؟ ايه المستشفى ايه يا عم؟ تخش المستشفى ايه المستشفى يا عم؟ تصوروا خش المستشفى خش ما تصورش كده خد يا اخي. طب هقولوا يا جدعان، انتوا ملمومين عليه ليه؟ الطعار رسيب يا جدعان. هو اصلا مش عارف تقولوا عشان قعدوا له نفس يا جدعان. قعدوا يا جدعان كده يتهوى. اديله طيب عشان يتنفس. يتهوى يا جدعان. لا يا عم هو خلي يا جماعه بيقولوا في مستشفى هنا يا جماعه دخلوه مستشفى بس الباب له مزوع اي عربيه تاخد كده تدخلهم بس هو حاسس. خلي ده يفوق على المكان. اهم حاجه بس هو محتاج يخش. اطلع من هنا خالص. اطلع من هنا خالص على الاطفال. اطلع من هنا خالص. اطلع ورا. اطلع من هنا نهائي. لا طب ما تروحوا ورا شويه يا جماعه بدأوا من الخنقه دي شويه. هاتوا ورا في المدينه. خبط مصطوبه ولا ايه؟ بصي يا اختي يا مدام يا عشان بس ترام مفيش هنا ترام؟ ترام مقفوله، كل السكه مقفوله يا ستي. طب هنروح ازاي؟ لفي بقى من ورا لحد بعد المحطه اللي جايه دي مفتوح. كده رايح فين؟ اسمع وصلنا لبادئ نفيت الصلاة 5 يا عم مش وقت تتكلم وتقول لي لا عاوزاه خلاص. خليها تمشي بقى خلاص. دلوقتي تتكلم وتقول لي لا عاوزاه عم اول واحد انا اصلا عندي لا عادي عينك دلوقتي ناقص كله فرح يعني عديت بتوع البشاره محمد.
بابا عمو